عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديده وصفه جديده كيف العاده. كيف ما كتشوفوا الوصفه ديال اليوم. عرفتوا المكون الرئيسي ديالها شنو هو؟ كيف ما كيبان لكم في الصوره. فهنا عندي لي زيبينار كيف ما كتشوفوا. دونك عندي لي زيبينار، وهنا عندي لي شامبينيون. هادو لي شامبينيون دو باري. دونك كيف ما كتعرفوا فلي زيبينار يعني الفوائد ديالهم كثيره يعني لا تعد ولا تحصى. مزيانه بزاف الناس اللي عندهم مشكل ديال فقر الدم، الناس اللي عندهم مشكل ديال القبض. يعني الفوائد ديالها كثيره والتحضير ديالها سهل، ما كتاخذش يعني بزاف الوقت، هي كطيب يعني بالزربه. وحتى الوصفات ديالها حتى هي يعني متعدده. لكن ما كتعرفوا لي زيبينار ممكن ناكلوها هكاك صوتي، ممكن تكون في لي بات، ممكن نديروها في لي بريك اولا في لي سيجار معمرين، ممكن نديروها في المسمن في البطبوط حتى هو معمر، ممكن نديروها على شكل اومليت، على شكل كراطه. يعني الوصفات ديالها كثيره. انا صراحه غالبا كنوجدها هكا، يعني كنصوتيها وكنخليها، كنبقى كل مره كنجبدها كنستعملها، مثلا نديرها في اومليت، نديرها في لي بات، فكتجيني سهله. وهنا عندي خلاص بالنسبه للغسيل ديالها، راه كنظن ان كلكم عارفينه. يعني هي كتبغي الغسيل. عرفتوا الحاجه اللي كيكون فيها الوراق، كيكون فيها التراب، كيكون ما كتعرفش شنو كيكون في وسط منها. دونك كنحلوها، كنحيدوا لها فقط هاد الجدار هذا. دونك هاد الجدير هذا كنقطعوه وكنحاولوا نحلوا الوريقات ديالها مزيان، وكنديروها في ميها. انا كندير فيها واحد نقيطه د الخل وكنعقدها مزيان في الماء، كنغسلها ونعاود نغسلها مزيان. من بعد كنديرها في شي صفاي ولا هذا باش كتسقطر من داك الماء اللي فيها، وعاد كنحضرها. بالنسبه لي شامبينيون فحتى هما يعني الطريقه ديالهم معروفه. فكناخذوا كما كتشوفوا هاد لي شامبينيون هادو، انا عاده يعني ما كنجيبهمش كيكونوا هكا. هاد المره جابوهم ليا فيهم التراب بزاف، بحق معليش. غير هو لي شامبينيون كيف ما كتعرفوا ما كيبغيوش الماء، لانه اذا خشناهم في الماء كيدخل ليهم من هنا الماء، كيدخل وحتى داك يعني هما كيشربوا الماء، وحتى لوغو ديالهم ما كيجيش زوين. ف هما بالنسبه لطريقه التنظيف ديالهم، فاحنا فقط كنحيدوا لهم هاد القشره هكا. كيف ما كتشوفوا هي سهله، كتزول غير باليد بحال هكا. وكنديروا واحد شي منديل اولا طورشون كيكون فازق بالماء، وكنمسحوهم مزيان، وكنحيدوا لهم هنايا حتى هاد كنحيدوا لهم هنايا هاد بحال الشعيرات فقط. دونك هذه هي الطريقه ديال التنظيف ديالهم. هما كتحاولوا تمسحوهم لانه في الغالب كيكون فيهم التراب. كما كتعرفوا اي حاجه كتنوض في الارض يعني شويه كتكون شاده بزاف د الحاجات، ولكن معليش، يعني غير كنحاولوا نردوا البال وصافي في طريقه التنظيف. اذا اليوم كيف ما قلت لكم، فانا غادي نحضر لي زيبينار صوتي بلي شامبينيون. طريقه سهله بسيطه، ما كتاخذش بزاف د الوقت، ولكن كتجي لذيذه. ممكن يعني نرافقوها مع بزاف د الاطباق. ممكن نحتفظوا بها يعني في الثلاجه واحد 2 جوغ ولا 3 جوغ، ما كيطرى لها والو. خليكم معايا باش غادي انا غادي ننظف هاد لي زيبينار وهاد لي شامبينيون، وغادي نوريكم طريقه التحضير. انا بالنسبه للتنظيف يعني انا خلاص قلت لكم الطريقه اللي غادي ندير، وما بغيتش نصور كل شيء والا غادي تجي لا فيديو طويله بزاف. اذا نخليكم معايا وغادي نتلاقاو باش نحضروا الوصفه ديالنا. بالنسبه لهاد لي زيبينار هادو، فانا غادي نرافقهم بالدجاج مشوي. انا كيعجبني الدجاج مشوي سورتو على الفاخر، فكيجي فيه واحد المذاق لذيذ بزاف. ممكن انكم ديروه في شويه ديال الضوء اولا ديروه في الفران، يعني على حسب اللي متوفر عندكم. ولكن بالنسبه لهاد لا ماريناد اللي كندير ليه فهي كتجي لذيذه. كيف ما كتشوفوا انا بعدا قبل يعني عندي الدجاج هنا مغسول محيدالو داك الجلده ديالو، انا ما كتعجبنيش، كاينين الناس اللي كيبغيوها. من بعد ما غسلته فكيف ما كتشوفوا ها هو هنا انا فلحته، يعني فلحته مزيان
باش كيشرب العطريه. وقد ما خليته يعني مرقد كيشرب داك العطريه يعني كان احسن. فهنا كيف ما كتشوفوا انا صوبته قبل ويعني وغنخليه عاد يعني غادي نطيبوه من بعد. دونك بالنسبه للشرموله اللي غندير ليه هي هذه انا صوبتها. عندي هنا الملح، عندي الابزار، عندي الثومه غبره اولا الثومه عاديه، سكينجبير بطبيعه الحال ضروري لانه كتعرفوا الدجاج كتكون فيه الزفوره، يعني هو كيبغي سكينجبير، وعندي لا موطارد، وعندي تما الاعشاب المنسمه. دونك هذه هي العطريه اللي كندير لي كنخلطها والحامض المكون الرئيسي اللي هو الحامض. كيتواتى الحامض بزاف مع الدجاج، يعني حنا هادشي عارفينه. دونك كنخلط هاد الشرموله هذه، كنديرها الدجاج ديالي وكنخليه مرقد. قد ما خليته مرقد قد ما كيجي مشرب وكيجي لذيذ. ممكن تخليوه ليله كامله، يعني بات تفقدوه مثلا بالليل وتخليوه حتى الغد ليه، ما كاين حتى مشكل. بالعكس قد ما بقى قد ما كيجي لذيذ. دونك انا غادي ندير له هاد العطريه هذه وغادي نخليه، ومن بعد غادا نشويه. اذا كيف كتشوفوا دابا اول حاجه كنديروا الزبده هنا كتذوب، ضفت عليها هنايا الثومه. غادي نشحر دابا الزبده والثومه مزيان، وغادي نضيف دابا لي شامبينيون ديالي من بعد ما قطعتهم. دونك غادي نشحرهم في هاد الزبده والثومه حتى غادي يدبلوا شي شويه، وعاد غادي نزيد عليهم لي زيبينار. لي زيبينار ديالي من بعد ما غسلتهم وخليتهم نشفوا شويه من الماء فهما هادو. بالنسبه للناس يعني اللي كيتخلطوا ليهم، فلي زيبينار كتكون الورقه ديالهم هكا عريضه كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. خلاص راه ملي كتسول يعني اللي كيبيع كتقول له لي زيبينار راه كيعطيهم لك مباشره. وهما راه ماشي بحال يعني كاين بزاف د الانواع، كاين السلق، كاينين بزاف د الانواع. لي زيبينار كيجيو بهذا الشكل هذا وكيطيبوا دغيا. هادو الوراق ديالهم كبار، كاينين عاود وحدين اللي كيكونوا الوراق ديالهم صغارين بزاف، كيجيو تقريبا الشكل ديالهم بحال الحبق. صافي من لي زيبينار هما هادو. دابا من بعد ما قطعتهم فكيف ما كتشوفوا يعني كنقطعوهم عادي بحال كيف كنقطعوا كزبور ومعدنوس. دونك دابا هذا لي شامبينيون ديالي ها هما هبطوا شي شويه، غنزيد عليهم هاد لي زيبينار. ما يخلعوكمش لانه خايبه لكم يعني كيجيو هكا كتار، وهما بمجرد ما كيطيبوا كيقلالوا، كتنقص الكميه ديالهم لانهم كيهبطوا. دائما على عافيه مهيله باش ما يحرقوش، ومره مره غادي تحركوهم بطبيعه الحال، يعني ما تنساوهمش. ولا خلاص كانت المقله ما كتلصقش فما عندكمش مناش تخافوا، غير هو ما تغفلوش عليهم لانه دغيا كيطيبوا. صافي دابا لو بلا ديالنا ها هو واجد كيف ما كتشوفوا. حطيت هنايا دي طوماط سيريز مع وريقات ديال الحبق، وهنا هذا هو هادو هما لي زيبينار مع لي شامبينيون من بعد ما طابوا. كتشوفوا كيجيو لذاذ بزاف. رافقتهم هنايا حطيت معاهم هنايا الحامض لانه لي زيبينار يعني كيتواتاو مع المذاق ديال الحامض. خلاص بالنسبه للتوابل فانا درت فيهم غير الملحه والبزار. حاجه وحده اللي نوصيكم عليها هو حاولوا تردوا البال مع الملح، حيت لي زيبينار كيشدوا شويه الملوحه. صافي وهذا الدجاج من بعد ما شويته حتى هو كيجي محمر، حطيت معاه حتى هو هنايا الحامض. وبعدا كيكون هذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم. ما كتشوفوا كيجي خفيف ولذيذ، خاصه انه دابا يعني بدا كيسخن الحال، فكنبغيو ناكلوا يعني شي حاجه اللي خفيفه، شي حاجه اللي منعشه. كنتمنى انه يعجبكم وكنتمنى انكم تجربوه، ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الماجيه. بسلامه.